ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده وصحة وسعادة ان شاء الله. هنعمل النهاردة مع بعض شوربة السي فود او شوربة فواكه البحر. تعالوا يلا نخش في الفيديو على طول. انا غسلت فواكه البحر بتاعتي دي، كان كيس بيجي طبعا انتوا عارفين من الهايبر او السوبر ماركتات اللي هي الكبيرة دي. غسلته كويس بالملح والليمون والخل. ورحت جايبه بقى دقه، انا كنت هعمل سمك اصلا. جبت معلقه من الدقه بتاعت السمك او تتبيله السمك. كان توم وملح وكمون وكزبره ناشفه وقرن شط اخضر او فلفل اخضر. وحطيت كمان ليمون. فايه وتبلته كده كويس زي ما انتوا شفتوني في الاول وقلبته. جيت على طول هنا حطيت شويه زيت في قلب الحله، وينفع كمان تحطي زبده. ومعايا كمان كده معايا بقى في اول حاجه حطيت الزيت، وحطيت بعديه البصل، وحطيت الجزر والكرفس. البصل والجزر والكرفس يتشوحوا بس، مش عايزين اي حاجه تتحمر معانا عشان الشوربه بتاعتنا تطلع فاتحه وحلوه بصراحه. التشويح بتاع الشوربه السي فود ريحته بتبقى طالعه وحلوه بصراحه. يعني اول مره اعمله، علشان تكونوا عارفين انا اول مره في حياتي اعمل السي فود في البيت، او شوربه فواكه البحر يعني. فهنزل بقى دلوقتي بشوح كده الاول، وبعد كده هنزل على طول بقى بفواكه البحر بتاعتي. ماشي. بس مش عايزه الحاجه بتاعتي تتحمر، ريحه البصله بتطلع وريحه الحاجه بتاعتي بتطلع. معايا بقى هنا زي ما انتوا شفتوني كده التوابل. ربع معلقه كمون، وحبه كده حاجه بسيطه كده فلفل اسمر. ولو عندك فلفل ابيض حطي، انا بستعملش الا الفلفل الاسمر. هنزل بقى كده بفواكه البحر على طول. ماشي. انا عايزه اشوحهم. وبعدين في حاجه انا كنت يعني المفروض اعملها. بس ايه، انا نسيت اقول لكم عليها او اعملها وانا بشوح البصل كده. وانا في التشويحه الاولى دي ممكن كنت حطيت معلقه الدقيق، المفروض كنت انا حطيتها، بس انا صراحه نسيت. فكده كده الخطوه دي ينفع ان انا اعملها بقى بعد ما اشوح الفواكه البحر اللي معايا. بعد ما اشوحها هينفع بقى ان انا بعد ما هي تتشوح معايا انزل بقى بمعلقه الدقيق واشوح برضو معلقه الدقيق معايا عشان تدينا قوام كريمي كده، وبتخلي الشوربه كمان طعمها حلو قوي. بصراحه التشويح بتاع شوربه السي فود انا كنت متخيله انها تبقى زفره او كده، يعني شوربه انا متخيله انها حاجه سمك وكده هتبقى زفره. فلا، الحمد لله ما كانتش زفره خالص. هنا بعد ما اتشوحت انا نزلت بقى بمعلقه الدقيق اهو. وكمان خلي بالكم إيه، الدقه اللي احنا حاطينها بتاعت السمك دي برضو بتدي طعم حلو قوي. فهنزل بقى كده بمعلقه الدقيق زي ما انتم شفتوني، وهشوح شويه كده حلوين مع بعض. وكمان يكون معانا إيه ميه سخنه علشان هننزل بيها على طول عشان نعمل الشوربه بتاعتنا. فبعد ما هتتشوح معايا والدقيق ده يختفي خالص نهائي، احنا عايزين الشوربه بتاعتنا او الفواكه البحر بتاعتنا تتشوح. انسي بقى، يعني الحمد لله كانت ريحتها حلوه قوي في الوقت دوت. كانت ليها ريحه طالعه جميله قوي. اهم حاجه بس تتشوح كويس كده. خلاص شايفين الدقيق معايا اختفى كده؟ واخدين بالكم فواكه البحر بتاعتنا لونها اتغير كده وتحسوا ان الالوان بتاعتنا اتغيرت. وخدوا بالكم انا كسرت معايا الكابوريا بتاعتي، انا كسرتها لان هي ما كانتش كبيره بس انا كسرتها. دلوقتي بقى انا هنزل معاكم بقى بالميه بتاعتي، وتكون الميه سخنه او مغليه. وخدوا بالكم الفيديو اتسرع مني، انا حطيت كوبايه من الحليب. وممكن تحطوا كوبايه كريمه لباني. بس انا نزلت على طول بكوبايه كريمه كوبايه حليب.